تقارب عنصرا أساسيا وحاسما، هذا هو عنصر الماء من جانبه التقني. ولكن ارتأيت قبل أن ندخل في أنظمة السقي وما يتبعها من تدابير وتقاسم هذه الموارد المائية بشكل عادل في إطار ما يسمى بالعدالة المائية، أرى أنه لابد من أن نقوم بوضع واحد فرشة نظرية إن صح التعبير، فرشة تاريخية لما سيأتي من العروض، لأنه كما تعرفون هذه الهيدرولوجيا التقليدية لها عدة وظائف وأدوار. وبطبيعة الحال هذه الامتدادات المائية في المناطق، خاصة هذه المناطق شبه القاحلة حيث الندرة والصراع، تشكل الموارد المائية موردا أساسيا وحيويا لا غنى عنه بالنسبة لأشكال الحياة بصفة عامة. وهذا الماء هو العنصر الذي يحفز على الإنتاج ويتحكم في العمران وبالتالي الاستقرار. فهذا العنصر ديال الماء إن صح التعبير يجسد الأداة المعقدة والتي يعتمد المجتمع في التكيف والمقاومة مع مختلف الوضعيات، نظرا لما كانت تشكله المياه من حاجة حيوية لهذه المنطقة الشبه الصحراوية. فقد انتبه الكثير من مؤرخين وفقهاء إلى ما كان لشح الماء من تأثير على العلاقات بين المجموعات السكانية. وهذا العلاقة، علاقة الإنسان بهذه الموارد، هي أداة إن صح التعبير مهمة للتعليل التاريخي لكثير من المنعرجات الحساسة والنقاط الغامضة، ووسيلة لفهم التاريخ الاقتصادي والاجتماعي للجنوب المغربي. هذا الجنوب المغربي وتحديدا منطقة سوس، إذا أردنا أن نموضعه في المكان فهو مجال وملتقى حضارات الصحراء وحضارات المستقرين، بمعنى ملتقى بين الصحراء والجبل، بين السهل والجبل. وإذا رجعنا للمصادر الوسيطية نجد بأن هذه المنطقة وما المصادر الوسيطية بطبيعة الحال وما سجلته وما وصفته من أشياء كثيرة، نجد بأن المنطقة مما استرعى انتباه هؤلاء الحالة وهؤلاء الكتاب هو غنى المنطقة، خاصة من ناحية الفرشة المائية. وهذا دليل على أن هناك تقاليد فلاحية قديمة جدا. وإذا استحضرنا ما كتبه الرحالة وما كتبته الكتابات الوسيطية عن تارودانت، عن ديوت، عن إيغلي، عن تاغاوست، عن تنكيست، عن ماسا، هذه حواضر كانت تعج بالحركة والحيوية، وكان غناها أساسا من النهر الجاري والمحرف الطيب والمحضر القريب والسور الحصين، كما أورد ذلك ابن أبي زرع لما صنف أو أتى بهذه الأشياء كمعايير لاختيار أحسن مواضع المدن في العصر الوسيط. إذن بطبيعة الحال هذا التقاسم الموارد المائية في الجنوب المغربي بطبيعة الحال يحيلنا إلى شيء مهم جدا، وهو أين تكمن أهمية الأرض بالنسبة للإنسان السوسي. فالأسر السوسية كما هو معروف تعتني بالأرض اعتناء كبيرا، رغم ما تدره هذه الأرض أو ما تعطيها الأرض قليل بكثير مما يبذل من مجهود. وهذه المسألة نجدها في هذه مسألة الارتباط بالأرض لدى الإنسان السوسي. وبطبيعة الحال عندما نزيد
أو يضاف عنصر الماء فإنه يشكل عنصرا أو رهانا أساسيا في علاقة الإنسان بالمجال، وبالتالي فالأرض التي تسقى تعتبر أرضا ثمينة بالمقارنة مع الأرض البور. لهذا فالأراضي المسقية بطبيعة الحال عندها قيمة أكبر من الأراضي التي لا تسقى. وفي إطار هذه الذهنية ديال علاقة الأرض والماء ترسخت ذهنيات ربما سنقف ومعتقدات سنقف عندها فيما بعد. وصدق الأستاذ شفيق رفاق لما أورد قصيدة بيتين شعريين أمازيغيين ليبين هذه العلاقة بين الأرض التي تسقى والأرض التي لا تسقى. قال الناظم الأول: يا يقر يغلى دريان وسس يعيش. وقال له الثاني: يا يقر يغلى دريان إلين وما تلي البركة، بمعنى لما نزيد المسألة ديال الماء تزيد قيمة الأرض في وسط جاف. وبطبيعة الحال هذه المسألة ديال الأرض في الوسط السوسي لها من الأهمية بمكان، خاصة وأن الأراضي المسقية خاصة في المناطق الجبلية أو المناطق السهلية تشجع على الاستقرار. فكثير من التجمعات والتوطينات والمستوطنات التي نجدها عادة ما تكون مستقرا للكثير من العناصر والقبائل. وهذه مسألة ديال أهمية الأرض وعنصر الماء ما جعلنا نتحدث في التاريخ عن ما يسمى بسلطة الماء. وسلطة الماء هي كيفية الحصول عليه ومراقبته وتجميعه وتوزيعه وتقاسمه إن صح التعبير. إذن وهذا يحيلنا إلى مسألة مهمة، وهي مسألة علاقة الماء بالسلطة. وإذا قلنا علاقة الماء بالسلطة بمعنى كيف نتملك هذه المادة وكيف نتقاسمها وكيف نعمل على حماية هذه المادة. فبطبيعة الحال أرجع فقط إلى خريطة ممتلكات إليغ خلال القرن السابع عشر من الأراضي والعيون المائية في منطقة الأزغار التي اشتغلنا عليها، لأن هذه خريطة الممتلكات تمكن الباحث بول باسكون من وضعها من خلال ما يسمى بالكنانيش، تجارة، البيوعات وغيرها من الأشياء التي احتفظت بها الأسرة مشكورة والتي ترجع إلى فترة بنيها. إذا إذا رجعنا إلى هذه الخريطة نجد بأن تيزنيت تستأثر بنصيب أكبر ما بين 1623 و 1659 بما قيمته 32303 مثقال، هي قيمة ممتلكات إليغ في تيزنيت. وهذه القيمة زادت مع الوقت بطبيعة الحال، وإذا قلنا زادت بمعنى زادت حصص الماء وزادت الأراضي في بعض الواحات الأخرى المجاورة، خاصة أقلو والعوينة. إذن هذه حالة التزروات التي تستثمر في مجالات بعيدة عنها خاصة في أزغار تيزنيت يحيلنا إلى التساؤل عن دور ملكية الأرض والموارد المائية في تطور وبزوغ قوة التزروات. وقد تفطن بول باسكون إلى هذه المسألة وتساءل عن جدوى الاستثمارات المائية الضخمة في منطقة قاحلة، بمعنى لماذا تستثمر إليغ هذه الأشياء كلها في منطقة لا تعطي أي شيء. وربما إذا رجعتم إلى المصنف ستجدون بأن هذه المسألة لا تخرج عن نطاق هذا المشروع السياسي للبنيان.
إذا فهذه المسألة بطبيعة الحال الماء والسلطة يحيلنا إلى واحد المعطى ربما نجده في الوثائق والناس اللي كيشتغلوا على التاريخ المحلي، وهو أن الماء نجده في عمق الصراعات المعقدة والمبهمة في نفس الوقت، والتي تجمع مجموعة من القبائل السوسية. بطبيعة الحال هذه وضعيات التنافس المحلي هي عديدة وتتواتر في الكثير من المصادر والوثائق، وتؤدي في حالات عديدة إلى تصادمات عنيفة. وهذه الدينامية المتصارعة والمتصارعة تشكل بؤرة أساسية في تغيير معالم كثير من المجالات في هذه المنطقة. وبطبيعة الحال في بعض الأحيان هذا التنافس، هذا النزاع لا يؤدي إلى صراع، ولكن يفضي في غالب الأحيان إلى العنف والتصادم. والعنف والتصادم الرمزي بمعنى شعر ربما الكثير من الأمور التي ربما لا تدخل في إطار هذا التصادم الجسدي، تصادم الحرب. وتمت آليات أخرى مما يؤدي، آليات أخرى تؤدي أساسا إلى التفاوض. وعندنا حالة ديال تيزنيت وإجرار التي آلت الصراع حول عين الرقادة إلى التفاوض بين البنتافي والقيدعيات، نرجع إليه فيما بعد. إذن الماء بصفة عامة شكل أيضا موضوع صراعات ونزاعات وعامل اجتماعي حاسم، وجزء كبير من التاريخ الاجتماعي والسياسي لمختلف قبائل المنطقة مرتبط بهذه النزاعات حول ملئيات الموارد المائية وتدبيراتها. نرجع إلى الصراع بين المعدر وماسة حول هذه المسألة ديال مسألة الماء. وربما الأستاذ أحمد بن الفقيه سيتحفنا سيدخل في تفاصيل هذا الصراع، لأنه يدخل في إطار ما سيقاربه من مسألة الأولوية العالية والسافلة، لأن المجال الصراع هو المجال بين أهل تسيلة وأهل تسنود، ثم الصراع بين أهل ماسة وأهل معدر، خاصة بالنسبة للمياه واد والغاز أو واد ماسة هو يدخل في إطار هذه الثنائية. ثم كاين صراع أيضا بين تيزنيت وأغلو حول عين العوينة، وهذه أمور كلها بطبيعة الحال نجد صداها في الكتابات المخزنية. فإذا تحدثنا عن المخزن نجد بأنه المصطلحات والمفاهيم التي ترد في الكتب وحتى في المراسلات المخزنية، مسألة الحراك، مسألة التطويع، مسألة الهنا، مسألة العوازل، مسألة واحد العدد ديال المصطلحات مهمة، ولكنها عندها دلالة قوية فيما نتحدث عنه. وهذه المصطلحات تخفي تعاملا ذكيا مع عنصر الماء. فبطبيعة الحال الندرة المائية لها تأثير كبير على ما يسمى بالتحصيل الضريبي، لأنه لما تكون هناك سنوات تكون هناك مسغبات، تكون هناك جفاف، ربما هذه الكلف المخزنية التي يجمعها المخزن، إذا رجعنا إلى ما يسمى بالكنانيش أو حتى المراسلات أو حتى ما يسمى بالإحصاء ديال الترتيب فيما بعد، نجد أن ما يحصل عليه المخزن يكون ضعيفا جدا. وربما بعض السلاطين تفطنوا إلى هذه المسألة وأدركوا على أنه يجب أن تؤخذ الرعية بحسب الظروف، بمعنى لما تكون هناك سنوات الجفاف بمعنى يتم تخفيف هذا الأمر. وهذه المسألة ربما ما جعل المخزن يتفطن إلى أنه لا بد أن يتدخل في المجال لجعل هذا المجال أكثر تطويعا، خاصة المناطق اللي فيها الجفاف، حيث نجد بعض السلاطين يقومون ببناء بعض النطفيات أو
التموين من خلال مجموعة من الوسائل تموين الحركات. فإذا رجعنا مثلا إلى فترة أحمد المنصور الدابي بالنسبة لسوس، لدينا مجموعة من الأماكن التي بنى فيها النطفيات، وهي توازي إلى حد ما وتنطبق على ما يسمى بطريق ديال النزلات السلطانية، أو حتى توازي ما يسمى بالطريق ديال حركة أحمد المنصور نحو السودان الغربي، بمعنى أن هذا السلطان كان ذكيا إلى حد ما في أنه مكن هذا الطريق من أسباب الاستمرار وأسباب العيش. ثم هناك بعض السلاطين من يقوم بتعبئة بعض المناطق وبعض المجالات وبعض المسالك، خاصة ما يسمى بتبريدة أو طريق الحجيج أو طريق الحجاج بمجموعة من النطفيات، خاصة المناطق اللي هي جافة. المسألة الثالثة وهي مسألة ديال الوظيفة التحكيمية ديال بعض السلاطين. إذن إلى جانب هذه المسألة ديال التخفيف الضريبي، مسألة بناء بعض النطفيات، هناك وظيفة أخرى يكون إليها الخزن تتعلق بالوظيفة التحكيمية، التوسط لحل بعض النزاعات اللي عندها بعد يتعلق بالماء، خاصة أن هناك صراع بين أبل وتيزنيت حول العوينة. لدينا مجموعة من المراسلات التي تدخل في هذا الإطار، وتدخلت إليغ إلى حد ما في إطار الصراع، وإن كانت إليغ بطبيعة الحال ترجح كفة أبلو لأسباب لفية. النزاع بين المعدل وماسة كذلك إلى غير ذلك من كذا. إذن هذه الوظائف كلها، الوظائف التحكيمية ثم الوظائف ديال تجهيز بعض المسالك إلى غير ذلك، نجد بالمقابل هذا العمل ديال السلاطين لا يوازيه عمل ديال ممثلي المخزن، خاصة الشيوخ والقياد. فبطبيعة الحال تاريخ الجنوب المغربي يسجل ربما ركون هاد الممثلين إلى أعمال ربما هي تناقض إلى حد ما يقوم به السلاطين، ربما نوع من التكلف المحلي إلى غير ذلك. لا أعرف بطبيعة الحال أسباب هذه الأشياء، ولكنها تدخل في إطار ما تذكر بعض المصادر من كلمات تخريب السواقي أو إغارة العيون. بمعنى مثلا أغناج ولا القليولي دائما توازي مع هذه العبارتين، تخريب السواقي وإغارة العيون. وعندما نستهدف السواقي أو العيون بمعنى آخر نستهدف ربما اللب الحياة لدى القبائل. فإذا رجعنا للفتاوى والنوازل الفقهية اللي هي غنية جدا، فنجد بأن ما يمكن أن نستنبطه من هذه النوازل هو ما يدخل في إطار الذهنيات المجال. تصوروا أن هذه النوازل الفقهية، خاصة النوازل التي قاربت هذه المسألة ديال الماء، استطعنا أن نستخرج منها بعض ذهنيات المجال، لأن العباسي لما يجيب على بعض النوازل أو بعض الإشكالات التي ترتبط بالماء، عادة ما يستحضر ذهنية المجال الذي ينتمي إليه هو الجبل، عكس الثاني يستحضر ذهنية المجال اللي هو الحاضرة، إما تالودانت وإما مراكش. لهذا فالباحث عندما يتعامل مع هذه الفتاوى يجب عليه أن ينتبه إلى هذه المسألة، مسألة ما يؤثر عمل السفتاني والعباسي يرتبط بذهنية المجال. مثلا ما نجده مسألة ديال سفوح الجبال، الشعاب، مفترق الطرق، النهر، كلمة النهر، الوادي إلى غير ذلك، النزاع حول العالية والسافلة، مسألة الاستفادة العالية، كراء الحبات ديال الماء إلى غير ذلك. إلى رجعنا إلى القرن 18 اللي كيهمنا هو المنطقة ديال تيزنيت، أن بعض النزاعات المائية استعصت على الفقهاء المنطقة، ومنها النزاع بين تيزنيت وأجرر حول مياه عين أجرر. فبعض الفقهاء
أفتوا مثلا محمد بن أحمد بن الزوف 1719 أفتى بأحقية الأولين، بمعنى أحقية أهل الإجرار، ولكن فيما بعد نقض حكمه الفقيه أحمد بن أحمد العباسي، بمعنى كيكون هناك صراعات وكل فقيه ينقض الآخر، وبالتالي يجعل هذه المسألة ديال حضور الماء في النوازل الفقهية حضور متميز، ولكن في حاجة إلى منهج وآليات بطبيعة الحال لاستقرائها. بالنسبة للتجارة، عادة ما نرجع مسألة ديال المسالك التجارية التي تمر بمنطقة سوس ما نرجعها إلى اعتبارات سياسية، اعتبارات مذهبية، اعتبارات ربما تدخل في إطار الصراعات التي تنخر جسم بعض القبائل وحتى المغرب بصفة عامة، المغرب الأقصى والمغرب الأوسط. ولكن في بعض الأحيان نجد أن تراجع التجارة ترجع إلى نضوب عيون الماء، خاصة عندما تخرب بعض القرى والمناطق التي تعتبر نبض المسالك التجارية. ربما الأستاذ شفيق سيتحدث عن أحد المسالك المهمة، أحد النقاط المهمة اللي هي تمنافت، وهذا يحيلنا إلى بالنسبة للطلبة إلى البحث وتدقيق النقاش في المسألة ديال الندرة المائية وأثرها على التعامل التجاري مع الأجانب. إذا حتى لا أطيل عليكم الختم، إذا بصفة عامة هذه المسألة ديال الماء والأرض والسلطة ربما واحد الثلاثية مهمة جدا قاربها الأجانب، ولكن من موضع أنثروبولوجي سوسيولوجي. ولكن إذا لاحظتم التعليل التاريخي، حضور التاريخ مهم جدا في فهم ميكانيزمات الكثير من هذه الأمور التي ما زالت تداعياتها إلى حد الآن، لأنه إذا رجعنا إلى ما يتداول الآن في الكثير من المحاكم والكثير من الصراعات نجد أن هذه المسألة ديال الماء إلى جانب التاريخ لا بد له أن يفهم من جانب ما يسمى بالتقنيات أو القواعد العرفية التي تدبره من منبعه إلى المجال ديال التوزيع ديالو. وشكرا لكم.